السلام عليكم، صحة فطوركم غالياتي. واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا لاباس، ان شاء الله عقبتوا نهار اليوم مليح، وان شاء الله يدخل عليكم هذا الفيديو بالصحة والهنا. نقول لك حبيبتي اذا شفتي هذا الفيديو الصباح نقول لك صحة سحورك، واذا شفتيه بعد الفطور نقول لك صحة فطورك. اليوم حبيبتي غاليتي جيتكم بفطور يعني ساهل وبنين وتحليه سهلة وبنينه واقتصادية. اكدوا لي على الاقتصادية مع وصفه الكراميل الناجحة ان شاء الله. هنايا جيتكم يعني رايحة نكنس، بديت الصباح هاي طابليتي والمصلحة تاعي وبدينا. وهنايا بعد ما كنست وسيقت حاشاكم طواليت ودوش ومسحت لافابو، اكو على بالكم مع الروتين تاع الصباح. دركا ندخلوا مع بعضنا الكوزينة نديرو خبز طاكوس بالماء المغلي. هنايا عندنا 5 كيسان فرينه، وعندنا مغرف صغيرة خميره، مغرف صغيرة سكر، الملح، مغرف زيت، ومغرف لحظة. هنايا شوفوا يا البنات تلميها بالماء يغلي. كي نقول لك يغلي مش سخون، يغلي يعني ما تقدريش تمسيه. اذا عندك العجانه او ال pétrin خير وخير ويساعدك احسن. واذا ما عندكش ديري بالمغرف تاع اللوح اخدمي بها، ومن بعد حطيها فوق ال potager ولا في قصعه. اذا قدرتي تحمليها بدا يعجني. العجينة هذه مليحة في الشتاء، مليحة ديريها في الشتاء يسخنوا يديك. في الشتاء تقدري تحمليها، بصح في الصيف ما ننصحكش. مليح ال pétrin، ولا ديري بالمغرف حتى تبرد، تحليها على الرخامه حتى تبرد وجمليها ولا لميها كيما هكا، وما تكونش طرية تلصق وما تكونش يابسة. اصلا حنا كي نديروها كويرات هنايا درك نروح نديرها كويرات، ها القوام راهي سخونة. نروح نديرها كويرات وكتشوفوا معايا. هنا يا البنات ما نساوش نصليو على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. يا البنات ما نساوش الاذكار نتاعنا دائما كما تعودتوا معايا. هنايا لازم توالفي حبيبتي كما تبداي تخدمي هيك وحدك في الكوزينة، اذكري ما تخلي بالك يروح حتى البلاصة. هنايا كي تشوفي درت الكويرات كما قاعدين تشوفوا، غطيتهم باش يتنداو ومن بعد نقدر نخدم بهم. السخانه هذيك ترجع عليها، ما كنت تشوفوا في ال sachet كيف منديه. نجيو لهنا باش نديروا تاكوس. جبت سكالوب هاو شوية تح ولا شوية، احنا نقولوا شوية تح على خاطر راني رايحة ندير معاه اللحم المرحي. انايا ولادي والزوج يشتيو معاه اللحم المرحي. هنايا درت دجاج، درت دجاج مقصوص، درت توابل الدجاج، كركم، ثوم poudre، وندير الملح، وندير شوية موطارد هنايا، ونبدا نخلط فيها كما قاعدين تشوفوا البنات. ديري les j'aime حبيبتي، عدد les j'aime قلال خلاص خلاص خلاص. هنايا هني وين حليتها وبديت نطيب. كي تشوفيها بدات تنشف هكا قلبيها فما بعد شوية هكا وعاودي نحيها، ديريها في صرفيطه، صرفيطه الفوق صرفيطه لتحت، وخليها تتندى. هاني قاعدة نحل معاك لهنا. درك نعاود لك المقادير. عندنا 5 كيسان فرينه، عندنا مغرف صغيرة خميره، مغرف صغيرة سكر، الملح، مغرف زيت، وندير مغرف لحظة. شو السر تاع اللحظة؟ هو اللحظة كمحسن وتعطيك قوام مليح للعجينه تاعك، ما تعطيكش واحد الطعم هيك تاع الحموضيه في العجينة وتقعد لك طرية. لهنا انا قاعدة نحل مرة في الطول مرة في العرض، كيما نشوفها بدات تميل لي شوية هكا وما تكونش دائريه نعدلها بالحلال. هنايا راني جبت طابونه حدايا نخدم ونطيب في نفس الوقت. درت صرفيته الفوق صرفيته لتحت، انا درت الدوائر هذوك تاع الكسرة نحطهم ونغطيهم، لازم نغمهم البنات. وكيما يطيبوا كامل نحلهم على صرفيته كبيرة كيما درت انا. هاني حليتهم بعد ما كانوا فوق بعضهم يعني تنداو، كيما نكمل خلاص نحلهم هك شوية برك يبردوا ونغطيهم نديرهم في sachet. هنايا تقدروا تخبيوهم. شوفوا يا البنات، هنا عندي بطاطا، عندي viande hachée، عندي الحشو هذا تاع الدجاج، وهاو كيفاه حشيتها. هنا البنات راهو قريب يذن، انا نحب الحاجة تكون سخونة. هذه هي الطاكوس نتاعي. لا غالب ال paneuse تاعي تحرقت لي، السلطة دارتها بنتي، هذه فريت قعدت لي، درت la soupe ودرت purée بالدجاج. الحمد لله يا ربي. هذا هو فطوري. جيت ندير معكم التحلية بسيطة واقتصادية والناس الكل تقدر ديرها، يعني جيبي غبرة الشونتي برك وديريها. هنايا عندي كاس غبرة الشونتي وعندي نص كاس حليب يكون بارد، يعني مش جامد، بارد، احنا يعني بارد الحال. علاواه نقصت الكمية تاع الحليب، ساعات نطيحو في غبرة الشونتي ما تطلعش، تقعد كيك ميها، تظلي تضربي تضربي وتزيدي تزيدي وهكاك ما نعرف تطلع ولا لا. بصح كي ديري العملية هذه روعه. وثاني الذوق يعني ولا الحاجة اللي زدتها وعطاتني طعم خيالي هو ال flan هذا، واحد الطعم وواحد اللون عطاته لي ما شاء الله. الكاميرا هنا ما عطاتلوش اللون اللي راهو قاعدة نشوف فيه انا في الطبيعة. يعني شوفي ديري اي طعم تحبيه انت، ما شاء الله يعطي واحد الذوق وواحد البنه وواحد الريحة. جربوها يا البنات. هنايا راهي بنتي اللي تصور لي، نسيت حطت التليفون هاكو على بالكم مع الكواليس، خلي اقعدوا شوفوا معايا. هنايا طيبت قهوة خليتها بردت، وجبت هذا الكاطو هذا. انا علاه خيرت هذا الكاطو هذا، راهو ماكسون البنات على ما اظن هكا، باش يجيني على شو كي الجينواز. شوفوا انا جربت هذا وجربت البسكوي الاخر هذاك الرقيق، هذا احسن. هذا ما تعاوديش الطبقات بزاف اولا، ثانيا يعطيك شغل بسكوي، شغل طيبتيه في ال cuisinière ما شاء الله. وانا نحب كي ناكل تحلية ما نحبش بكلتها طرية، بكلتها كي ال pâtisserie، لا حبتها تكون شوية فيها، تكون شوية فيها الدقرميش. انا هذا هو يعني ذوقي، وانتي دبر راسك. نديرها كما قاعدين تشوفوا. انا درت الجود من الموجود، درت واش عندي في الدار درتو. راني يعني نمشي كما قاعدين يمشيو الجزائريات كامل، الشي اللي عندي في الدار نديرو، نقصتني حاجة نجيبها، يعني ما نكلف روحي ما هو حتى شيء، ما هي يعني حاجة العبد ما يقدرش يبارطاجيها للناس، ما كانش الناس الكل ديرها. انا ما نمشيش ندير وصفه اللي تشوفها تقلب، لا لا، نحب ندير وصفه اللي تتفرجني تنوض دير هذيك الحاجة تكون عندها في الدار. 200 غرام شونتي وانتي درتي تحلية لولادك. ماذا بيا حبيبتي ديري لي اشتراك اذا راكي جديدة. الحمد لله يا ربي، بدات تطلع قناتي بشوية، بداو يجيني المشتركات. نقول لكم مرحبا بكم، الدار داركم. خليوا لي شوية تعليقات، شوفوا التعليقات ما كانش les j'aime ما كانش خلاص يا البنات، وحده ولا زوز فرات دير لي التعليقات، نقول لهم التعليقات و les j'aime، نقول لها شكرا شكرا ليك بزاف، وشكرا على وقفتك معايا من هذا الفيديو، شكرا ليك. شوفوا التعليقات مش محيط تكتبي لي، يا لو كانت تخلي لي قلوب ولا المهم حاجة دعميني بها، على خاطر كي نشوف انا نتوما تدعموا فيا انا نزيد نمد اكثر. كيما نشوف les vidéos تاعي يطلعوا نزيد نمد اكثر. اللي راهي نطلب منكم حاجة يا البنات، هذ الايام المباركة ربي يعطيكم ان شاء الله ما تتمناو، وربي يعطيك واش اللي في قلبك ان شاء الله يا ربي. روحي كاين في الفيديو تحت الفيديو كاين واحد السهم، اضغطي على السهم يدير لك partage، بارطاجيني في les groupes اللي راكي فيهم، قول لهم دعموها تعيشي ان شاء الله في ميزان حسناتك. يعني طلعوا لي قناتي راهي جديدة، حبيت نخدم على روحي. يعني هنايا ندخلوا يا البنات في الكراميل منزلي، هذه راني نديرها دائما في العيد، وعندي وصفات تاع نقول حنا نحشي بها القطوه تاع العيد. ماذا بيا هذه الوصفة كي نبدا ندير القطوه تاع العيد ترجعوا عندها ان شاء الله. هنايا في كاسرونه وحده عندي كاس سكر، في كاسرونه وحده عندي كاس ماء. السكر شوفوا النار تكون ذليلة خلاص. هنايا راني درت تحلية فوقها البنان ونغطيها ونخليها في الفريجيدار. نجي لهنا عند هذا الكاسرونه اللي درت فيها كاس سكر، نقصلها. النار خلاص البنات، راني نعت لكم قبيلة، نقصي خلاه هو يبدا يذوب، انت ديري بالمغرف تاع الحطب، لازم تاع الحطب ديري وقعدي حركي هكا. هنايا شوفوا كيما يولي كيما هكا، راه السكر هذا شوية خشين، هما نطيح في واحد رقيق ما يديرليش هكا. دركا كي هو يولي ما كيما هكا، نتيا قوي الماء تاعك، شعلي له قوي له، يعني يكون بنفس درجه الحرارة تاع الكراميل نتاعنا. راني قاعدة نذوب في هذوك يعني الكعابر تاع السكر. هنايا البنات راني قاعدة نهضر، هنايا قاعدة نصور عفوا، وعيطت لي زبونه تهضر معايا، حكمت commande تاع nappes تركيه التيت معاها. يعني دوك نقول لكم واش من مرحلة اللي التيت مع التليفون، خاطر نصور بتليفون واحد اخر ونهضر بواحد اخر، لا غالب يعني زربتني الوصفة. وانا باش نكون صادقة معاكم، نكون صافية مع ربي ومعاكم، باش ما تنجحيش نقول حنا باش تكوني باش ما تطيحيش في الغلطة تحت فيها. انا شتي الماء المغلي، كاس مغلي تاع ماء مغلي، نلوحو على الكراميل كيذوب. هنايا حاولي ما تحركيش بزاف، ما ديريش كما درت انا. هنايا بديت هي تعيط وانايا ما حبيتش اني نحقرها، خاطر زبونه وفيه، ما قدرتش اني نخليها تعيط. عاوديك نقص النار ونقعد نحرك بشوية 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 بشوية. هنايا البنات تقعدي تحركي تحركي تحركي. اذا ما حبش، انا ساعات يذوب معايا، وساعات كي نطيح في سكر خشين او يذوب كي يقعدوا طراف صغار. هنايا راني درت كاس حليب مغرف نشا، ذوبتهم مع بعضهم باردين. هنايا نقعد نحرك نحرك نحرك، ساعات تقعد لي هكا شوية ما يحبش يذوب لي، نحيه ما نقعدش انا معاه. انا كي نطيح فيه سكر خشين، بصح كي نطيح فيه سكر رقيق على الكيف. هنايا مثلا كيما هذوما دوك يذوب شوية هكا، تحبي تنحيه نحيه، يعني مش محتم عليك. انا هنا كي قعد لي شوية نحيته. وهنايا البنات في المرحلة هذه كي يذوب خلاص، نزيد كاس حليب بارد، مش بارد يعني عادي من الفريج عادي ولا، وديري مغرف نشا، ما تكونش يعني معمره مليح مليح، وتحركي. انا في المرحلة هذه شوفوا هنايا راني بديت نهضر معاها، راهي نهضر بوذني وحتى حكمته بالكف، يعني بالكتف نتاعي ونهضر. يعني واش راح نقول لكم البنات، التيت معاها خثاري شوية، و normalement ما يكونش خاثر كيما قاعدين تشوفوا. راني نحب نكون صافية مع ربي ومعاكم، يعني انا كي نمد وصفه باش انتي تروحي ديري وتتعبي وتتبعيني ومن بعد تجمد لك، لا. شوفوا كي تشوفيه الخليط بدا يخثار معاك شوية هكا، نحيه فمن بعد ديروا له مغرف صغيرة زبدة. انايا هنا لتيت معاها، هي تهضر وانايا نحرك، اختار معايا، من لازم ما يوصلش للقوام هذا. درك تشوفوا هنايا نزيد الزبدة، هنايا نزيد الزبدة. هي هذه المرحلة انا نديرها كي نحشي به صابلي ولا ندير به سنيكرز، بصح كي ندير به التحلية نحبو جاري، هو هكا وناجح وريحته تهبل تهبل، تقولي ناكلو هكا. بصح هذا تاع الكاطو، بصح تاع التحلية يجي شوية يعني جاري، يعني للامانة. هنايا راهي بردت ودرت لها الكراميل، درت لها الكراميل فم بعد فوق البنان، ودرت لها الكاوكاو وخليتها بردت ما شاء الله. طاروا بها لهنا، ما خلاونيش نصور. وفي امان الله.